مئوية الشاعر علوي الثرباني الشهري. 100 بيت، 50 بيت بدء و50 بيت رد، خلت من كل منقوط وتاء مربوطة منظومة عصماء في أطول بحور شعر العرضة وفن الشكر، قمة الروعة والإبداع والتميز. والدول كلها مدها لحكامها وعلومها. أول العلم كل الحمد للواحد العدل السلام، عالم السر سامع كل مسمع، صدوح كل همسة، واحمد الله على حكمه وعدله ولله الكمال. طالما العدل ووصوله مع أهل الحماس، اسمع صدوحه والعهد والولاء للعدل واهله وحكامه عموم. وادعم العدل ما عدل مساره ولا هدد وصوله، مصدح العدل للعالم هلال المصالح والشعوب. عمر الإسلام ما ساوم وساعد على هدم المصالح، درع الإسلام عادل للمعاهد وللمسلم حماه. والمحاكم لها حاكم وعالم على الأحكام عادل، والهدى سور للمسلم ولا له هدد مهما حصل. واصلح الله وسدد كل عامل صلاح وسهل أمره، الله على سماه وحكمه لا عماد ولا دعاء. والمدارس لها درس وكادر وعلم على مصادر، والعلا واصلها له عسر ما كل دارس وصلها. والمراسم مواسم والحكم عدها عد الدراهم، صرحها له مدى عمره وساسه على صم الحصى. صرح محكوم عد حد كل الصروح وطال عمره، للسلالم وله مصعد وللساس وسطوح عما. والمداوم على وصل العلا له مسار وله مصاعب، وارسل علوم وأول ولوم على مرسولها. واحكم عدودها وردودها والعهود مع المراسم، وصلوها وهلوها على كل سمسار وحكام. واطلع العالي وراس العواصم دول صادح صداها، واحسم العلم وكمله ووصله الأعمى وصام. وامدح أهل الدها والحلم وأهل المكارم والمحامد، واحصد الماد صد ورد وارصد وروده والصدور. والعمى على السحر ولا عاد سوى له طلاسم، والصداع طلع مال المعامل وحطم دورها. والردى راس ماله ما دعم صلح دار ولا محاكم، والسلع سعرها ما هو سوى كل واحد وعمله. والطمع مدلهم وكل طماع له والراد حلمه، كلها مورسات المال لما الضرر والماسلة. والحسد سمسم الحساد وامساو على هم السمارة، والعدم هم والمعسر طموحه على عل وعسى. والكمد له وسوم له معالل كما حد الصوارم، والصدور الوساع الله حماها الوساوس والعلوم. والموارد محاصلها حصدها حمد وطا محمد، والكرم له عطا سلمه مع أهل الكرم ما له حدود. دمر الكرم عطواه دعم ومدد لله دره، والعمر له مراحل ساسه المهد وصله للحال. والمعمر كما المولود روحه وحال اللحم والدم، كله العمر كدح وحلم ومال وهموم صرا. والكلام المعمم كل وارد سرد علمه وصاد، دلع اسمه ولمع كل ما صام نمور وحسدا. كل ما السار ما تسدد مسه دور الساهر هلاله، والعمى ساع ما طول سدوله ولا له حلاله. صدر العلم والمعلوم لأهل العلوم مع رسوله،
الحكم والدروس على علم ما لها مدرارها، والدول كلها مدها لحكامها وعلومها. يا لا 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 لا، والدول كلها مدها لحكامها وعلومها. يا لا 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 لا، والدول كلها مدها لحكامها وعلومها. يا لا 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 لا، والسطور ادركوها واحصوا اسرارها وعلومها. اسمع الرد والمعلوم ما هم له رد السلام، رد محصور ما هو رد سراد، وسط دارها امسح حاكم اسطوري ما سطر كما هلال ولا كما صارم الوعد له وده مع العالم وللص دوحه، كل حاكم وعالم صدره مدرع وراسه عمود. حاكم العادل كم عالم دعوا له وكم عالم وصوله، طول الله عمره واصلح الله حكمه للشعوب، واصلح الله دول الاسلام الاحكام عدل وعلم صالح، درسه من الرحى والرمح الحلولها حد حما. المهم المسار الصح والسمح ما عدله عادل، للسلام الحسام الصارم الكل عدل وصلح صار. سله الحاكم العادل على كل سوء صدر امره، اصدر امره وحكم الساده عدله وعم ولاد عام. كل ما مر عام اعطى واعطواه دعم وعلم صادق، والعطا والسعد والسلم ساس المكارم وصلها. صدر العمر له وعده مع العود وعوامه دراهم، دام عود الهرم ما عد عسر العمر ولا حصان. والسعد والسرور المسلم على المحامد طال عمره، والله اعلم ما راعى السواعد سهو ولا عمى. علم حوال ما اعلم الهدد والصدود وعلم صاعد، والحلول الصحاح للهدى والسلو مرسى لها. دام راعى المحدد صار من لحم والدم لحم راسل، حد كل العسور وصل روس الحلاحل والحكام. روس كل اللصوص الحد الاملاح دوا حصاص داها، اسمعوا وادركوا مرسوم حاسم على الحاسد وصام. عدها مسلم ولله هلال على الاسلام حامد، والعلوم الصوالح والدو محلها وسع الصدور. اما صدر الردى والحسد صداع ولا طلاشم، لما كل العلاعل وسط صدره وعمر دورها. كل حلم الحسود ما محى علمكم ولا محاكم، والسلام والسمر حله ودمس محله وعمله. وارصد الماء معاه للمطر للعمل ولا حلمه، كل ما طاح راعي الوصل وعده مساره ما سلم. نرد كل الورود على الصوامع حمر ولا سماره، كم مع اول سلم همه وكم لم حال لم عسى. معلم رامي مصر استام عالم مع عصور الصوارم، لا مكرر ولا رممه علم المطور والعلوم. واهل الاهرام ساروا ما هو معلى علو وعلوم محمد، ما لها الا صوارم والصوارم لها سطر وحدود. كل مسلم موحد سعد حاله مع ذوله ودره، صام لله وصلى واعطى لله ولا للمالحه. راح الدرها والما محل السدود، التمر والدم والحلال اكل مرعى الدار والسور الى السد وصرا. والحمى سار له حارس وراعي الحمى سكر وصاده، والعصا والرصاص مصد واللص له دور حسدا. صام راعي الحسد واللص هلال معه وعلى هلال، كاد راعي الحسد
الحسد واللص ما سار صومه والهلال. المصدر وصلى الله وسلم على محمد رسوله، عد صدح الرعود وعدها للسما مدرارها، والسطور ادركوها واحصوا اسرارها.